والان واش راهم يحوسوا يديروا ثاني؟ وهذه المرة يريدون باش يديروا عراقيل البلماضي ودفعه مباشرة للرحيل. المخطط الآخر، ال plan الزوج اللي دايرينه، هو خرق قوانين الفيفا عمدا لكي تسلط عقوبة على المنتخب وحرمانه من المشاركة في المسابقات الدولية، باش من بعد كي تصراكم هذه ما تقولوش باللي ما على بالناش. قطراجي وقنوات الصرف الصحي، وراكم تعرفوهم، قنوات الزيكو عمرهم ما كانوا في صف الشعب. بوثلجة وصديقي، الجنرالين، سواء تاع الدول ولا سواء تاع ال CGA، الاثنين هذه الألوية مستعدان للانقلاب على.